الناس الحاجب، رجعت لكم بفيديو جديد. مدينة الحاجب من المدن اللي كل مرة كنجي ليها وكتخليني نعاود نحبها. مدينة زوينة ونقيه، والهواء فيها منعش بزاف، المساحة الخضراء في كل بلاصة، والهدوء ديالها كيخليك ترتاح وتنفس مزيان. الصراحة الحاجب عندها سحر خاص، والناس ديالها من اطيب ما يكون. الاستقبال ديالهم كيخليك تحس براسك في دارك وبين اهلك، وكل زيارة كتكتشف فيها شي حاجة جديدة كتعجبني وكتخليني نزيد نقدر هاد المدينة اكثر. ودابا خليك تستمتع معايا بجولة صغيرة في هاد المدينة الهادئة والراقيه. وإلا كنتو اول مرة تفرجوا فيا، ما تنساوش تابوناو وتبارطاجيو باش يوصلكم ديما جديد.